أرى ما تتحقق بعد سنة. هذاك الاجتماع اللي درنا في الجهة خلصنا فيه إلى ما يلي: أن تنتدب كل هيئة سياسية برلمانيين للاتصال بالسيد رئيس الحكومة والسادة الوزراء المعنيين. النتيجة أن الحكومة رصدت 101 مليون درهم، يعني 10 مليار و100 مليون، وسأفصلها هكذا: مليار سنتيم لوادي إصح اللي جاي من المؤسسة السجنية وجاية شرق تيزنيت المنطقة الصناعية وتدوز على وادي إصح. من المتضرر من هذا الوادي؟ جماعة أبلو، دوار أتبان، دوار دغيميس، ودوار تيمزليت. اليوم هذاك المليار سيضخ في إصلاح ووضع حواجز لحماية تيزنيت أولا، وعندما تحمى تيزنيت ستحمى ضواور أتبان والدغيميس وتيمزليت، ولكنه غير كاف، سنطالب بالمزيد. وكاين عنا سيدي اعتماد لوادي تمدغوس فيه دراسة 31 مليون سنتيم وشي قرابة 4 مليون ديال الدرهم تقريبا. إلا حمينا تمدغوس، وادي تمدغوس غنكونو حمينا الدوار ديال تمدغوس وحمينا دوارات. نجيو لأدودو. وادي أدودو يعرف الرأي العام أنه تيجي من شمال تيزنيت، من سيدي عبد الله بالعيد، من أنفاق، من أيترخا، من أيت جرار، من الخصاص، من أيت برايم. ورصدت بعدما عاينت 5 ملايين درهم. ولعلمكم الكريم أن كل السادة الوزراء تأثروا بخطاب المتواضع، لأنني فصلت فيه تفصيلا ووضعتهم في الصورة وكأنهم عايشوا وعاينوا. إذا نعود نرجعوا للاعتمادات. كاين سيدي الدراسة فيها 300 مليون سنتيم للسد، والاعتماد المرصود للسد 35 مليون درهم، 3 مليار ونص. وكاين واحد 5 مليون ديال الدرهم للقريزين، وكاين مليار لمدينة تفروت، وكاين واحد الاعتماد اخر للدراسات. الى جمعنا هذا الخير كله غيعطينا 101 مليون درهم، يعني 10 مليار وواحد، يعني 10 مليار و100 مليون لإقليم تيزنيت. هذا اعتماد خاص من رئاسة الحكومة. تنجيو أن هناك اعتمادات أخرى من وزارة التجهيز، ولكن الرأي العام يتساءل: لماذا هذا التأخير؟ راه لابد نعرفوا أنه هذه الأحداث جاءت فجائية. صحيح أن هناك صندوقا خاصا لتدبير الكوارث، ولكن راه عندما يرصد الاعتماد تخصو مساطير. قبل ما نبداو الأستاذ زي عبد الله أقناو باش لأجراءات وتنزيل هذه البرامج على أرض الواقع، وزارة التجهيز مشكورة، أنجزت ورممت وأصلحت ووثقت قنطرة آدي أدودو من الطراز الرفيع، يعني بإحكام. وتتبعت أشغال المقاولة لحظة لحظة ملي تنكون هنا. نجيو للخنطرة ديال ويجان أساكا تم إصلاحها، وفي قبل من تغمي وهناك منشأة فنية، رغم أن هناك تأخير، ولكن كل حاجة ستجيب الأجل ديالها. ولكننا نادينا بضرورة إعادة النظر في قنطرة وادي أساكا، وردت لها الدراسة، وستثبت قنطرة جديدة بدون تلك المنعرجات، بمعنى أن هناك تأكيدا وإلحاحا
على الحكومة من أجل التعجيل، لأن هذا بلغناه بالأسئلة الكتابية، وبلغناه بالأسئلة الشفوية، وبلغناه بالحديث الودي. لابد أن نعترف أن وزارة الفلاحة مشكورة أخذت على عاتقها من خلال المديرية الإقليمية حماية مركز أقلو بإلحاح من العبد المتواضع، أنه خص هذاك الماء اللي كان تيجي من شرق الجماعة في اتجاه إلى مشيتي إلى خرجتي من القنطرة ديال بشرقن الغابة بشرقن، كاين واحد الشعبة تما تنقولوا لها تمشى، ستقام عليها سدود حواجز تلية لحماية أفوض انتقضاء والساقية ديال أقلو والدوار ديال أفوض انتقضاء يدق قناة الزاوية أمرا. اليوم الأشغال على قدم وساق لحماية دوار أمرا بالقابيون، اليوم يمكن لكم تعينوا. ولذلك لا بد نشكروا المديرية الإقليمية للفلاحة، وعندنا عاوتاني لها مطلب الطريق اللي جايه المسلك اللي جاي من أمس الزورو وتيدوز في وسط أمرا خصنا نحميوه. هذوك المياه خصها تمشي لواد أدودو، واد أدودو اليوم وزارة الفلاحة وصلت لنا اعتماد مهم، وتم تهيئ الصفقات تقريبا ب 5 مليون ديال الدرهم. ملي غنقضوا هاد الامور غنجيو لذاك الاعتماد ديال وكالة الحوض المائي اللي عطاتنا السيدة الوزيرة المنتدبة المكلفة بالماء باش نبنيو به جنبات الوادي. ديك الساعة ملي غتجي شي قطرة غيكون الانسياب سلس. هاد غنطرحوا واحد التساؤل: كيف يمكن أن نربط الشرق بالغرب؟ غيديروا قناطر. إذا عندنا واحد الاعتماد ديال 5 مليون ديال الدرهم دابا، ومن بعد 5 مليون ديال الدرهم في 2016، لأن هذه هي الميزانية ديال الدولة. إذا ها 5 مليون ديال الدرهم زائد 5 مليون ديال الدرهم ديال 2016 من صندوق التنمية القروية، زائد 5 مليون ديال الدرهم من وكالة الحوض المائي، زائد نعم سيدي واحد الاعتماد نهيئ دراسة للمدرسة العلمية لأنها تأثرت. يجب أن نعيد ما تم تدميره وأن نقوي ما تأثر. تتبقى الزي عبد الله ما بعد الفيضان بالنسبة للساكنة. المجتمع المدني مشكوران والمحسنون مشكورين، ساعدوا وأعانوا وأحسنوا، ولكن تبقى دابا عندنا واحد العدد ديال العائلات اللي قلنا فتحت لها الساكنة قلوبها قبل أن تفتح أبواب مساكنها الثانوية. هادو خديت على عاتقي كرئيس متواضع أنه قلنا لهم ودي راه غنعاونكم بالتراخيص المجانية، ولكن كنا تحت وقع الصدمة. لما هدات الأمور بدأنا نتحدث، ولكن متى تحدثنا يلا واحد الشهر هذا، لأنه لا يمكن أن نتحدث في هذه الأمور ديال الإيواء وديال الإسكان وديال البحث عن العقار ونحن قبيل الانتخابات الاستحقاقات. خصنا نكونوا عقلاء ونكونوا تنحترموا نفوسنا، لأن لسنا وحيدين في الساحة، كاين هيئات سياسية محترمة، وبالتالي ما خصناش لأن قد يفهموا أنه عندما لأن كان لوحظ علينا قال لك ودي ما درتو شي لهذه الساكنة وكذا، راه ما يمكنش. وفيضانات وقعوا في شهر 11 وبدأ الحديث عن الاستحقاقات في شهر 1. راه حتى السلطات الإقليمية راه تراعي السلطات، راه ما يمكنش يخلوا لك الفرصة. ولكن أنا قبل ما ينبهوني نبهت نفسي فقلت لا يمكن أن نفتح هذا الموضوع لا من قريب ولا من بعيد، والساكنة مشكورة متفاهمة. ولكن لما قطعنا أشواط الاستحقاقات بنجاح والحمد لله، هذا توفيق من الله. استدعينا الناس، أنا اجتمعت مع الناس ديال الزاوية المتضررين وعددهم تقريبا 18، وغنجتمع إن شاء الله مع الناس ديال أفوض انتقضاء وهم قلة، وشي إخوان متضررين في أمارة وهم قلة، وفي إيكوراسي وهم قلة، ربما جوج
الزاوية يكون شي 8. فقلت لأهل الزاوية دعوني من كوني رئيسا، أنا أخوكم، ولكن لابد أن تصارحونني من المتضرر من الفيضانات، لأن سي عبد الله ملي جاو الفيضانات غير اللي طاح ليه البواني ديال الباب تيقول لك اودي راه تضرر طاحت لي الدار، اللي تشق لي الحيط تيقول لا ما يمكنش. حنا قلنا له ودي راه بعد اختصاصات ديال الجماعه راه لا تشيدوا الدور ابدا، خصنا نكونوا صادقين مع نفسنا بعدا، وقبل ما نكونوا صادقين مع الله تعالى ونكونوا صادقين مع الناخبين ديالنا والمواطنين ديالنا. حضرت في عديد من الاجتماعات في ولاد دحو تهدمت الدور من 2010، ما زال هذا الحديث قائم بعد 5 سنوات. بعض السادة النواب المحترمين في قبة البرلمان طرحوا أسئلة في البيضاء، تنتذكروا في ديال 2008 في الدار البيضاء ما زال ساكنين في بعض المدارس. في إقليم الدريوش طرح سؤال من 2008، ولكن باش ما نخليو الناس ديالنا حنا حاولنا أن نجد عقارا ديال الجماعة الزاوية اللي كيسكر هو كيقوي الجماعات ماشي الجماعة الترابية. هيأت له تصميما طوبوغرافيا، قلنا لهم نديروا شهادة إدارية للعقار ونتفقوا مع السلطات والمجتمع الجمعيات ديال المجتمع المدني ونحددوا لهم اللي بغى، راه هو غير شي 8 الناس ولا غير 6 يمكن 8، وغنعاونوهم بالتصميم المعماري. واتصلت مع محسن جزاه الله خيرا، ربما سيضخ بعض مواد البناء، هذا راه خير هذا. واشكر بالمناسبه بعض المتضررين هما طبروا على العقار، ولكنني ساعدته تقنيا. تيبقى المتضررين في مناطق اخرى بلغنا آهاتهم للسلطات الإقليمية، وكنا في تنسيق تام مع رؤساء الجماعات ديالهم وتيحاولوا يدبروا الأمور. ولكن للتاريخ أقول راه وأنتم شاهدوا عيان وغيركم من الصحفيين النزاهة ورجال الإعلام النزاهة، راه الكل والزوار المحترمين هم على علم بما وقع لزاوية سيدي وقار، حتى لا يظن أنني ركزت على أدلو وعلى الزاوية وحدها. وأعيد الشكر للحكومة على ما دعمت به إقليم تيزنيت، وإن كان غير كاف سنطالب بالمزيد وأطالب به السادة البرلمانيون. أنا ما عندي، أنا لا نحن علينا أن ندافع سواء لا عبد ربي ولا الأستاذ سي حسين ولا الأستاذة أمينة ولا الأستاذ المستشار البرلمان كلهم محترمين، الأستاذ عمو، راه خصنا ندافعوا لأن هذا إقليمنا وهذا عزيز علينا وعزيز على الجميع، ولا بد أن بغينا مازال المزيد، دائما هرمي المزيد. ولكن نظن أن في ذلك التأخير كاين إكراهات مصدرية، ولكن الحمد لله راه الساكنة دابا تعافت واطمأنت، ومازال غنطلبوا بالدعم لحماية أبلو كله، الجماعة كلها من هذه الفيضانات، وحماية الإقليم كله.